لمتابعة كل ما هو ممتع وجديد، قناة أكرم الشميساوي، اضغط اشتراك. كابتن، ايه، منك منك، حول له. اي، علمنا، okay. ايه، مشي باص. عوج، شنو صدق كذي؟ عندك وش عندك؟ عندك قاعد بقلب ما كمبيت. حسين حبيبي غالي، شو اخبارك؟ جبت لك لاعب فد مضبوط، اشرد، اريدك ويا اي، اريدك فد وراتب وياي، سجل لك بالفريق وبالمنتخب. 25 لاعب. ما يخالف، وين ما كان رحمه، لان لاعب يفوتك وانت شايف اكرم؟ شنو السالفه يا يمي؟ كان اجيب لك لواعب هيجي، اجيب لك لواعب هيجي، لاعب مضبوط، اقول لك الله وكيلك. متاكد من عنده؟ يوميا يطلع عماله، شو يطلع عماله بالنادي يلعب، يدك تمرين، لا العفو، يدك تمرين. يلا تمرين بالعماله. صديق. زين. شوف. والله خلينا نشوف ركضته، نشوف شوفه. تمرينه، نشوف هاي. اقف، لا تفشلوا لك، لا ما في. يلا اركض له بابا. شوف، لا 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 لا، عدل عدل برضه، هيك ركضه شوي حلوه. هذا تعبان حلمي عماله يا اخي، تعبان بدايتي. جاب. بدايات بدايات يا اخي، بدايات. اما هذا ما يصلح، هذا انا في البلد يفيد كراك. هو يا لاعب مضبوط، الله وكيلك، شنو السالفه؟ مو لاعب، هذا لاعب. شنو السالفه؟ يوم باليوم حاسبه 25000 مال طاسه، شنو طاسه؟ انا متعود على عمالي. اوقف، نسوي. سوي هيك حسن حركات. شنو؟ سوي هيك. يا عمي انت ما تعرف تختار. شو اختار؟ وين قلت لاعب مضبوط، ايش بيك؟ لياقه عندك، شنو عمودي السالفه؟ واقف هذا. شنو عمود واقف؟ بعد تعبان، قلت لك تو حامل عماله تعبان. محمد، لاعب شنو هذا جابه؟ لا رحمه رحمه علاوي. شو رحمه؟ رحمه يعني حطها مكان. مثلا وين؟ يا اخي عيب عيب. يفيدني والد. بشغله واحده كرم. يا اخي ابوك. يفيدني، غير تسمعني. يلا. يفيدني بمن؟ يجيب لي ماي اللي هو يفيدني. لا لا، ما شنو ماي؟ ها؟ لا. يستهزئ بيك؟ لا استهزئ لياقه مالته؟ تعال شوف، راح اشوف لك شغله ثانيه. شنو؟ بعد شغله ثانيه، ماي ما تفيدك، جيب طوبات الوعي. جزاها شو، روح لك ابو حسين رحمه. لا يا اخي، ما لا تفيدني، يعني تريدني. تمرينه ما رحمه رحمه يا اخي، رحمه على اساس انت ما تقول. راح اشوف لك، راح اشوف لك على أساس أنت لو عيبك راح اشوف منو؟ لك واحده ثانيه، الواحد منهم يرتاح من بين الشوطين عصر. علاوي صديق كذي انت انت شنو ما حاجات؟ يفيدني والله انا. عمي احنا صدنا نجيك علاوي، شنو صدنا راح نجيك؟ أشوف. هسه انت على اساس فريقك شلون هسه؟ على أساس؟ جايب لا، انا طاق درجه اولى. اقول لك سجله وما سجله. يا عمي. لو شفنا منتخب غير، انا فريق غير، والله العظيم نتندم. انت صابرني تجيب اللاعب. انا اجيب هذا. ها يا اخي حسن ادق لك والله. والله ما في يفيد. لا. ما هيك سوالف والله يا اخي، مو مال. لا والله صوت انا اجيب لك الواعي، والله العظيم والله العظيم. جايب من؟ يا اخي لاعب مضبوط، اقول له بس شنو هو؟ انت من شو تلعب حديد؟ حش علي لو شنو يعني؟ صديق شنو شنو الحكي؟ يا اخي رافع صدره. شوف هسه انت مالك شغل بهذا، شوف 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 الصدر، شوف اللي يعني. كروم، انت تدري بيت يعني جزء جاب القاع مال الحديد، ما ادري فيد ما كان بطوله فيد. اقول لك سجله وما سجله. ما سجله خالد، يروح. إيه، ادرفع مع ادرفع. تعال سجله. لا لا والله ما سجله، ما يفيدني والله العظيم. انت مو صوتكم صوت، انا صوت تعرفت بيك اكرم، صوت بالقران الكريم. هسه سجله لا لا؟ ما سجله شيء. والله مو صوتك انت. إيه، سجله. والله صوت يجيك لاعب مضبوط. يا لاعب هذا، ما لاعب هذا. هسه تروحون لو ما تروحون؟ لا ما نروح، سجله لو لا؟ عمي ما سجله. رحمة. ما نروح لما نسجله، لا تظل تبيع ذا يعني ما تروحون السؤال. هسه. هو شو تخوفني انت؟ شنو تخوفني انت؟ ولا لا.